بتشرفوا، تفضلوا اهلا وسهلا. مكتب الملاذ لخدمات اللاجئين. يا اهلا يا اهلين، ان شاء الله يكونوا مشوا لك امورك استاذ، اذا ما مشي الحال عنا. يا اهلا وسهلا عمي، يا اهلا، تفضل حبيبي، تفضل. انا جاي تسجل هون، ما جاي بال UN تسجل. عندي استاذ، تفضل تفضل. جاي تسجل اولادك بالامم، ما عندي استاذ، بدهم يشلفوك شي شهر شهرين سنة سنتين ما بتعرف. عندي اليوم بتسجلوا استاذ، 5 شهادات رح يعطوك، انا بعطيك 12 وحده ورح تستفاد منهم، صدقني عم حاكيك الاصول. بالنسبة للسكن عندنا هالخيام استاذ، بدال هدول بنحط لك دواليب وبتسافر فيها وين ما بدك استاذ، بتنتقل بتغير المنطقة، ومفروشه من جوا كالبيت السوري استاذ. تنكت سمنه، تنكت زيت، يا سيدي برميل سمنه لا لا. وبرميل زيت وقد ما بدك. اذا بدك الاولاد كمان اكيد بدك تدرسهم، ما بدك تتركهم هيك. لا لا. يعني عرفت شو؟ استاذ عندي مدارس خاصة فرنسي، بترغلوا فرنسي. بالنسبة للحماية القانونية عندك من المحامي للقاضي للمحكمة استاذ، واسطات. اذا بدك شغل استاذ فيه من شغلك. شغل ايه؟ ها؟ ما بدنا شغل، نروح نسجل بالامم المتحدة. ها؟ تذكر ابو علاء يوم اخذوا منه مصاري وضحكوا عليه. تفضلي تفضلي. انا عرفت شو وجعك. ها؟ والله لا أبو علاء. الهجرة. عندنا الهولندي، الامريكي، والاوروبي. ما بدنا نهاجر. شو ما بدكم استاذ انا بخدمتكم. لا لا. وحلكم السفر عندي، بس لا لا. كل شيء حقه معه. بس هذا الزلمة مبينته ساده يعني. لا لا. طلع نصاب. كلها نصابه، كلها مثل بعضها. لا لا لا، بدي اروح على روقي شوي. بدي اوقف بالدور واخذ الاوراق. روقي شوي، نظامي. خلينا نفهم منه الزلمة. يا اخي ما بدي. لا. شو بتكلف؟ حكينا شو بتكلف؟ يلا 5000 عليكم. كل واحد 1000 دولار؟ لا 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 حبيبي لا. ما مشي الحال، ما معنا اكل ناكل. روح روح تعال. لك 2000. لا لا لا. على الكل 2000. 1500. لا لا لا. 1000. لا لا الله يبعث. 500. لا تلحق السمسار، بيوديك على الخراب.